الشايب يوم من الايام طاح مريض، اخذوه ولده للمستشفى. الشباب السامعين هاي جديدة، حبيت اغنيها لهالوجوه هاي الطيبة. هذا الشايب يوم من الايام طاح مريض، اخذوه ولده للمستشفى، علقوا له تغذية وطقوه ابره ورجعوه للبيت. يوم الثاني هم طاح مريض. نوبة الثالثة استمع شوية، هم سوى روحه مريض. نوبة الرابعة رحنا انا واثنين من ولده. شافت الدكتورة قالت هذا شايبكم يكذب، بس اول نوبه كان مريض. تبين هو عشق الدكتورة وما يدري شو يسوي، سوى روحه مريض ويجيبونه المستشفى. كظم نيدي قال لي ترى انا حبيتها وما اقدر يوميا بشيباتي جاي كاظ باب المستشفى، شو تقول عليه الوالد؟ فانا سوى روحي مريض، اجت ولدي عندهم سيارات يجيبوني، هم اشوفنها هم حاكيها. المهم هي ما تدري طاحت مينا وطردتني. سويت هالاغنية هاي ريتكم تجاوبوني ما تداوينا، بس القعدة لا تخربونها. عزيز الصغار هم لا تخلوهم يدشون. هدية الى صاحب الهندسة والتصوير. محبوبك مريض وما تحاكينا يا دكتور اللي يحبك، ما يا دكتور اللي يحبك. محبوبك مريض وما تحاكينا يا دكتور اللي يحبك. شباب وين معاك صفقتكم؟ ها محبوبك مريض وما تحاكينا يا دكتور اللي يحبك، طيبين يا دكتور اللي يحبك، دينا يا دكتور اللي يحبك، دينا يا دكتور اللي يحبك. محبوبك مريض وما تحاكينا يا دكتور اللي ها هوسة ولاد دارم. ها يلا تحية وأجمل التحية من سام ومحمد، تحية وأجمل التحية لعمام العريس مكي بن حج هاشم، تحية من أخي العزيز حج قاسم بن محمد الصيهود التميمي، يتشكر من الضيوف يا مية هلا. تحيات الشباب بيت صحين يا مية هلا. شكرا شكرا شكرا. اصغار لا تخلوا. دكتور اللي يحبك ما تحاكينا يا دكتور اللي يحبك، ما طيبين. محبوبك مريض وما تحاكينا يا دكتور اللي يحبك. اي جاك ويشكي بأمره، جاك وبالصدر عبره، جاك ويشكي بأمره، جاك وبالصدر عبره، ما تدري صرت بضلع سكينة يا دكتور اللي يحبك، يا دكتور. هاي الهوسه ما اريد انها، اريد هوسه بلمتكم. ها بعد الشيبي. يا دكتور اللي يحبك عذاب احواله، يا دكتور اللي يحبك تقول الناس شايب يحكي شماله، يا دكتور اللي يحبك، يا دكتور اللي يحبك عذاب احواله، يا دكتور اللي يحبك تقول الناس شايب يحكي شماله، يا دكتور اللي يحبك. إجاك ويشكي بأمره، جاك وبالصدر عبره، جاك ويشكي بأمره، جاك وبالصدر عبره، ما تدري صرت بظهره سكينة يا دكتور اللي يحب. جواب إذا تخربون القعدة بني. جاج وبالقلب عبره، جاج ويشكي بامره، جاج وبالقلب. ما تدري صرت بضلع سكينه يا دكتور اللي يحبك، يا دكتور.